ابني. أمي لا تخافي حبيبتي، تحملي شوي أمي. نيفين. خالي منال. دخيلك يا أمي، الله يوفقك، تحملي ولا تتركيني. المخلوقة أمانة برقبتك. بوس إيدك. هي أمانة برقبتك. بوس إيدك لا تقولي هيك. مشان الله لا تتعبي حالك أمي، مو وقت هالحكي. لا تتعبي حالك خالي، أنا بحبك كثير يا روحي حبيبي. أمي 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 أمي. خالي منال. أمي أمي مشان الله خالي منال. أمي. خالي منال. انت قتلت لي امي، لك شو عملت لك يا واطي؟ هروب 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 هروب، ولك هروب هروب. مو انا. هروب هروب هروب. لو بتهرب لاخر الدنيا رح لاقيك وقتلك يا كلب، وغلاوة امي ما رح سامحك على جريمتك. شو إلك علاقة؟ شو دخلك ولا؟ لك شو بدك فيهم؟ شغلتك تنقذ ابن الشوارع، ها؟ شو عم بتقول بابا؟ الزلمة كان رح يقتله لأحمد، بس قتل أمه. هلا أحمد بيكون بده ينتقم. خبوا لغسان بشي مكان وديروا بالكم منيح، ما بدي مخلوق يعرف وينه. يلا. الو. بغبائك خربت الدنيا، لا تورجيني وشك. تسلم. بقية بحياتك. تسلم تسلم. العمل. شكرا. طمن، مستحيل نترك هالمجرم يفلت من بين ايدينا. احمد، ما بدي حدا يتدخل بالموضوع، حسابه عندي. اخي لا تعتبر اللي صار معك بخصك لحالك وبس. انت خسرت امك ومن حقك تفور هيك، بس الرصاصة توجهت لإلنا، يعني هي مشكلتنا كلنا. لهيك خلينا نحط ايدنا بايدك ونعرف مين اللي عمل هالشي. لا، ما بدي اياكم تتدخلوا بنوب. طيب احمد، اعمل اللي بريحك هلا، بس نحن رح نضل متابعينك وماشيين وراك خطوة بخطوة ولو ما بدك. البقية بحياتك أخي. تسلم. البقية بحياتك. البقية بحياتك. البقية بحياتك حبيبي. وحياتك. وأمك كمان اجت. الله يرحمها ابني. تسلم. الله يصبر قلبك. شكرا.